ابو عمدا اخي ومشي هذا فريزي كيجي الريش ديالو كيجي مطلع من اللور يعني فهمت. احنا الخوت كاينه شي بياسات هنا ديال لي سيبارا تبارك الله اللهم بارك. شحال فلا ديال الكاطيطه هاي فينيه ثمن مناسب ولا بغى شي هنا اللهم بارك شي بياسات ديال اللوغو الخوت فيهم شي مفاهمه ولا خليك فيكس تام. احنا الخوت اللهم بارك كاسيات عاوتاني موجودين اللهم بارك ديال الحمام تبلاتها الخوت اللهم بارك دخلت واحد البركه هنا نشوفوها بسم الله اللهم زيدوا واحد شويه ديال الدعم شويه ديال الطاقه ونبقاو كاع الساعات هنايا كيبقى شويه ديال العراقه في السوق يعني الدوله راه خايده جابوا لنا هنايا عملوا فوق المجهودات ديالنا الحمد لله وجابوا لنا هنايا على قريب دافعين الدوسي ما يعطيونا المحل فينا نكونوا. المهم ان شاء الله ربي كنتمنوا الدوله ديالنا تزيد الدعم للجمعيات ديال مدينه طنجه. الجمعيات ديالنا هما بقاو مفروضين بزاف منهم الجمعيات بزاف ماشي غير شاد ذهبيه كاينه بزاف ديال الجمعيات بدون اسماء اذكر يعني بزاف الجمعيات عندنا طنجه كنتمنوا ان شاء الله ربي يعملوا لنا شي دعم يقربوا لنا شي دعم لهاد الجمعيات بحال الناس. احنا الخوت اللهم بارك اللهم بارك كاين هنا شي حاجه ديال اللوغو الخوت اللوغو الثمن ديالهم 350 درهم اللهم بارك. احنا الخوت فيهم شي مفاهمه ولا خليك فيكس تام. المهم فيهم مفاهمه الخوت ثمن 350 درهم وفيهم مفاهمه اللهم بارك. هادو الهوغو الخوت الناس اللي ما كيعرفوش الطيور الهوغو راه هذا واحد يعني الطيور بيروس متسمى بالهوغو كيجيو عندهم ديك الوريدات في طاهرهم كيجي عندهم الكريس من طاهرهم كيجي كريس في راسهم. المهم الخوت هادو هنا 35,000 فرنك 350 درهم اللي بغاهم مرحبا. قلنا النمره ديالك اخاي يقول شحال كاين هنا كاين النمره بعدا. المهم الخوت الصديق ديالنا غادي يجبد النمره وغادي يتواصل معكم في النمره كيقول 350 درهم حق فيهم مفاهمه الخوت اللي بغاهم مرحبا. وفين هو قلنا 06 37 01 16 13 17 13 17 سميه محمد سعيد. تحياتي الاخ محمد سعيد. وانتم كتشوفوا الخوت تبارك الله كاين هنا شي بياسات ديال الهوغو الثمن ديالهم 350 درهم المهم تقدر تكون فيهم ديك المفاهمه 300 درهم يقدر يبيعهم هيدا. المهم اللي بغاهم جمله مرحبا الفراشات ديالهم راه مزيونين. انا خاي ابراهيم دابا انا معاك 80 درهم. احنا الخوت اللهم بارك كاين واحد كوبله هنايا ذكر فاصل النتا فاصلوا ذكر حباشي الثمن ديالهم 650 درهم اللهم بارك بجوج بيهم واجدين الاخوان هادو. المهم اللي بغاهم مرحبا هادو راه ديالنا حنا نعمل لكم نمره التليفون دابا غنزل لكم نمره التليفون. المهم الخوت غنبداوكم ان شاء الله من هنايا غنبداوكم ان شاء الله بواحد جوج فروقه ديال لي زاس مدريسين الثمن ديالهم 250 درهم مدريسين كيطلعوا على اليد. موكلين افانتيه الخوت الثمن ديالهم 250 درهم اللهم بارك. كاين هنا اللهم بارك شي بياسات ديال اللوغو شي بياسات هنا ديال اللوغو الثمن ديالهم 250 درهم. هما 250 درهم الثمن ديالهم هادو. كاينه تبارك الله هنا شي حاجه ديال الزبره الثمن ديالها 30 درهم. المهم الخوت باقي هنا تبارك الله شي حاجه ديال البيروس عاوتاني الثمن ديالهم 50 درهم اللهم بارك فيهم شي طفرات مزيونين. المهم الخوت الثمن ديالهم 50 درهم اللهم بارك. كاين هنا شي حاجه ديال الكامر واحد فرياخ ديال المقنين واحد فرياخ ديال المقنين الثمن ديالهم 150 درهم قول 120 درهم تكيور اللهم بارك. كاين هنا شي بياسات 70 درهم ديال الكامر تيمبرادو 70 درهم. كاين هنا واحد النانتا عاوتاني واجده 100 درهم كلها موجوده هنايا بكثافه. كاين الادويه كاين المهم بزاف ديال الحوايج الاخوان دابا شحفنا شويه وقايله وهذه. المهم كاين هنا التخالط ديال الحمام التخالط ديال الطيور موجودين حتى هما بكثافه. المهم الخوت غادي ندوزوكم عند الاخ كازاوي احنا اللهم بارك عند الاخ عبد العالي. فين با شحال عملت كوبله
كاينه الكوبله هذه 150 درهم اللهم بارك. خدامه يا ولا باقا عاد كتقرا سبانكل؟ لا واش خدامه ولا باقا كتقرا؟ المهم هذه راه خدامه الاخوان اللي بغا مرحبا. الثمن ديالها 150 درهم. يقدر يتفاهم معكم، راه كيتفاهم مع الدراري مره في الاثمنه. كاينين واحد البياسه عاوتاني تبارك الله شوريدات فيها مزيونين. شحال ساعه هذا اللوغو هذا؟ هذا اللوغو هذا 500 درهم اللهم بارك. كاين هنا تبارك الله شي بياسات ديال الكانر. كاين شي بياسات الكانر. شحال من الكانر اخي؟ 100 درهم اللهم بارك. كاين هنا واحد البياسه ديال الفريزي كيور اللهم بارك. شحال الثمن ديالو؟ 300 درهم. هذا فريزي الاخوان اللي ما كيعرفوش هذا فريزي كيجي الريش ديالو كيجي مطلع من اللورا، يعني فهمتي كيجي مطفر شويه. الناس اللي ما كتعرفش فريزي المهم راه كيجي مشربك شويه الريش ديالو. كاين هنا تبارك الله شي بياسات ديال بيروس نورمال. شحال عاملين هادو؟ الريمبو شحال عاملين؟ كاين هاد البياسات ديال الريمبو هنايا عاملين 150 درهم بياسه اللهم بارك. كاين واحد الكوبله هنايا بيضاء هادي ولا؟ هادي واحد الكوبله هادي من بيضاء. شحال الثمن ديالها؟ 200 درهم اللهم بارك. هما الاخوان كاينه تبارك الله ميتشاف. النمره الاخ عبد العالي ديما كنقوزوها لكم. النمره 06 31 74 70 03. هما الاخوان حنا قوزنا لكم منتوجات كازاوي، دابا نقوز لكم منتوجات اخرين ان شاء الله. حنايا الخوت اللهم بارك. حنايا الخوت كاينه شي بياسات هنا ديال لي زاسيبار تبارك الله اللهم بارك. شحال الثمن هادو اخي ابراهيم؟ 400 درهم باريخه. هنا كاينه كوبله الخوت 400 درهم كوبله اللهم بارك. كما كتشوفوا الخوت 400 درهم كوبله اللهم بارك. كاين هاد الكوبله هنا شحال عامله؟ شحال عامله هاد الكوبله اخي ابراهيم؟ هذيك 180 درهم اللهم بارك. حتى هي 180 درهم. كاين هنا شي بياسات عاوتاني. شحال عاملين هادو؟ كريمينو هنايا شحال عامل؟ هذيك الدوبل هادو 100 درهم البياسه. الدوبل الاخوان عاملين 100 درهم بياسه وفيهم مفاهمه. اللي بغى شي حاجه مرحبا. اخ ابراهيم عاوتاني كيتعامل مع الدراري ديالنا في الاثمنه. اللي بغى شي حاجه مرحبا. اخي ابراهيم 06 67 97 76 22. المهم الاخوان اللي بغى شي حاجه مرحبا. كاين هنا ليزاز وكاينه بيروس. كاينه ليزاز وكاينه بيروس. اللي بغى شي حاجه مرحبا. الاثمنه جد مناسبه عاوتاني عند الاخ ابراهيم اللهم بارك. حنا الخوت عاوتاني مع الصمادي اللهم بارك عبد الاله. اللي بغى شي حاجه مرحبا عاوتاني. الاثمنه جد مناسبه عاوتاني. شحال من بيروس اخي الصمادي؟ 50 درهم. 50 درهم. الواجد مخلط يا كاين تبارك الله تما شي بياسات الواجد. وهادو شحال عاملين الثمن ديالهم؟ 60 درهم 70 درهم. 60 درهم 70 درهم اللهم بارك. فيهم الطفرات تما سبانكيل فيهم تكساس مخلطين. المهم 60 درهم 55 يقدر يدفع اذا بغى شي واحد جمله 50. المهم الخوت الاثمنه جد مناسبه. صبحت اليوم في بيروس اختار هي في الطفرات. صبحت الثمن يعني الثمن مناسب للدراري ديال المبتدئين. راه كانوا الاثمنه ديالهم كانت 700 درهم 600 درهم كوبله. راه دابا صبحت شويه طايحه في السوق. المهم كاين هنا واحد بياسه دليزا. شحال عامله البياسه؟ شحال البياسه هذه البياسه 200 درهم. اخ ابراهيم هذه قوزنا لكم النمره ديالو 200 درهم. انت واجده اللي بغى مرحبا. قلنا النمره ديالك اخي عبد الاله 06 18 83 83 69 69 65 65. عبد الاله الصمادي اللي بغى شي حاجه مرحبا. والاثمنه جد مناسبه عاوتاني. حنا يا الخوت غنقوزوكم شي ثمن مزيان ديال البيروس كيبقى 40 درهم. بيروس هادو الاخوه اللي بغى شي ثمن مزيان 40 درهم. اللي بغى شي حاجه حق شني بفراخ بالواجد هذا على هذا 40 درهم. حنا يا الخوت اللهم بارك. واحد كوبله اللهم بارك ديال بيروس. القفز ديالها بكلشي. شحال الثمن ديالها هادي اخي؟ القفز بكلشي 200 درهم. القفز ديالها بكلشي اللهم بارك. كرواجد اللهم بارك. ولا انت كذلك والمثال والخدمه اللي بغاهم مرحبا. النمره ديالك اخي 06 10 21 27 91. المهم اللي بغى شي حاجه مرحبا الاخوان. هذه بقفز ديالها بكلشي. الثمن ديالها 200 درهم بالبراكه بالعوش بكلشي. واللي بغاهم راه الثمن مناسب يقدر يتفاهم معاك. الخوت اللهم بارك واحد الكوبله ديال الجولد. هذه تباعت الخوت اللهم بارك. حنا الخوت اللهم بارك. هذا تكيور وهذه نوينتا اللهم بارك. المهم القفيز ديالهم كلشي مشاو الاخوان 67 الف فرنك 670 درهم.
هادو ديالنا هادو راه بعناهم واحد الفام ديالنا موما الخوت الله يسخر المولى. موما الخوت كاين واحد كوبلانه ديال ليزان شحال عامله هادي اخي عبد القادر؟ هذيك عامله خوا 35. 35000 هادي واحد كوبلان الاخوان 350 درهم اللهم بارك. هاي فينيا ثمن مناسب واللي بغى شي حاجه الاخ عبد القادر عاوتاني الجوير ديالنا اي حاجه مرحبا والاثمنه جد مناسبه. كاين شي بياسات هنا هذاك كامر شحال عاملين كامر؟ كان 100 درهم. كامر 100 درهم هذا على هذا واللي بغى شي حاجه مرحبا. كاين شي بياسات اللي تبارك الله كيغنيو تنوريهم لكم واحد بياسه هنا اللهم بارك. هاي فينيا شحال ديك بياسه هذيك؟ هذيك 200 درهم اللهم بارك. كما كتسمعوا الخوت اللي بغاه مرحبا عاوتاني الاخ هاك 70 درهم. المهم الخوت باقي مكملين لكم فيديو. قلنا هادو 100 درهم الخوت 100 درهم اللي بغى شي حاجه مرحبا. بغاهم جمله عاوتاني يقدر يزولوا شي 10 دراهم. كاين هنا شي بياسات عاوتاني نورمال شحال عاملين هادو؟ هادو كاينه تما 55 50. المهم مخلطين الاخوان 55 50 40 المهم مخلط الاثمنه راه مخلطه. واللي بغى شي حاجه مرحبا. المهم اخ عبد القادر عاوتاني هو فين ولا غادي تعرف النمره اخ عبد القادر 06 01 09 34 40. اللي بغى شي حاجه الاخ عبد القادر عاوتاني كلشي موجود. الاثمنه جد مناسبه الخوت وتحياتي الخوت كامله. وهذه كانت هي اخر لقطه في السوق. الزبره شحال عامله؟ الزبره 35 درهم. الزبره الاخوان عامله 35 درهم اللهم بارك. انتم كتشوفوا الخوت. المهم الزبره اللي مكناش صورنا لكم الخوت احنا جوزنا احنا الخوت اللهم بارك مع الكاميرا عاوتاني الاثمنه ديالهم 100 درهم الخوت. كاين هادو فراق هادو كيتكلموا اللهم بارك. المهم الثمن ديالهم كيبقاو 80 درهم. دابا عاد كانوا كيتكلموا المهم كيتكلموا مره كما كتسمعوا راه كيتكلم اللهم بارك. احنا الخوت اللهم بارك عاوتاني مع الكاسياس ديال الحمام عاوتاني اللهم بارك. اثمنه فيهم الاخوه الاثمنه راه جد مناسبه اللي بغاهم مرحبا. كاين اللهم بارك فيهم العدد شحال ما بغا راه موجود. المهم الخوت وباقي نجوزو لكم دابا التخالط ديال الحمام تما فيهم البروموسيون اللهم بارك. حنا الخوت اللهم بارك اثمنه جد مناسبه صبحات هنا في التخليطه. هما فين هما راه ماشيين الدراري ديالنا بالتخالط. الاثمنه جد مناسبه الخوت. المهم الثمن التخالط 5 دراهم الخوت. تخليطات مزيونين 550. المهم 5 ونص هذو الخوت. زيدوا واحده من هذيك زيد واحده من هذا. المهم الخوت بروموسيون عندنا في التخالط ديال الحمام الثمن 5 ونص الخوت. اللي بغى شي حاجه مرحبا. عاملين اليوم عاملين الاثمنه جد مناسبه في التخليطه. هانتوما الخوت اللهم بارك. وكاين واحد التخليطه حتى هي مزيونه في مستوى حتى هي الاخوان حتى هي فيها بروموسيون اللهم بارك. اللي بغى شي حاجه مرحبا والاثمنه جد مناسبه. حنايا الخوت كيفاش كتجي شكاره اللهم بارك. حنايا عاوتاني المهم كاين تخالط اللهم بارك. اللي بغى شي حاجه النمره ديالنا حنا نذكروها لكم دابا نجوزوها لكم على الشاشه الخوت. المهم 06 07 23 95 36. تحياتي للدراري ديال الحمام كاملين بدون استثناء. المهم الاخوان هاد السيمانه هادي عملنا لكم بروموسيون في التخالط وفي مدينه طنجه كنعملوا نهار 3 والجمعه ان شاء الله نعملوا لكم فواخا ياسين نعملوا لهم الارسالات في طنجه 3 والجمعه حتى السبت ان شاء الله نزيدوا الخوت مع مده. المهم دابا نأسوا واحد النهار 3 والجمعه ان شاء الله غادي نوصلوا لكم تنضر بدون مقابل. المهم تنضر كتوصل لكم السلعه ديالكم الخوت. حنا الخوت اللهم بارك. المهم اللي بغى شي حاجه مرحبا والاثمنه جاد مناسبه الخوت. 500 درهم جوج بهم اللهم بارك 500 درهم اخ ديالنا. واخا زوزنا النمره ديالك قول لي 06 01 70 12 1 71 سميه ميدي. حنا الخوت اللهم بارك كوبله ديال الكاطيطان الثمن ديال 450 درهم. اللي بغاها مرحبا والاثمنه جد مناسبه. حنا الخوت بلاتي الخوت اللهم بارك. دخلت واحد البركه هنا نشوفوها بسم الله اللهم بارك. هادو رد بالك عندك التراخه. وشحال الثمن ديالهم هادو؟ 700 بارك. نتفرجوا فيهم دي كوبله اللهم بارك الثمن ديالها 700 درهم الخوت. كيورث موسى واللهم بارك. باكش من باك عندهم 2021 حسن
2021 الخط اللهم بارك. لا تكيور وهذه النوينتا، راه نوينتا باقا ما بيناتش دابا، باقا عاد تبين. اللهم بارك. وهنا شنو اللي كاين هنا اخي حسن؟ شنو هنا اخي حسن؟ شحال الثمن؟ ثمن بطريقه التسويق 70 درهم. هذه واحد كوبله توكي اللهم بارك، الثمن ديالها 70 درهم. كاين واحد العنبره، واحد العنبره هنايا، هذيك كنعطيوها كادو للشعب. هذاك كادو الشعب قال لك مرحبا. وهاد الكيور هذا اللهم بارك صوفيان راسها مزيونه، 70